السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، تبارك الله عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد إن شاء الله. اليوم إن شاء الله كما شفتوا العنوان غادي نوريكم الطريقة كيفاش صاوبت هاد لي رولي. اضطريت أنني نصاوبهم بيدي لأن واحد كليان جريب عليا بغيت نصاوبلو شي حاجة كومونديها بار تليفون. هي هاديك قلت نصاوبها بيدي. لاكارت اللي وعدتكم بها مازال ما جاتش، مازال ما وصلت، في انتظار توصل ان شاء الله. نديرو عليها فيديو نشوفها كيفاش كتخدم. هذا هاد لي رولي هادو عملنا لهم لاليمونطاسيون ديالهم بوحديتها كيف ما قلت لكم. لاليمونطاسيون ديالها تكون انديبوندون على السونترال، لان هادشي كامل عملناه باش ما اليمونطيوش هاد لي رولي باغ لاكارت ديال السونترال، باش نبروتيجيو لاكارت ديال السونترال. ديجا كاين 4 لي سورتي في لاكارت مير، وكاين 6 لي سورتي كاين في 6 لي سورتي واقيلا فيها هاديك لاكارت لان، فيها 6 لي سورتي مع 4 هنايا هما 10 لاكارت مير. ما تقدرش تاليمونتيهم كاملين اليوم لان كورون ديال كونسوماسيون كبير. ديجا واحد الرولي كيكون الريغولاتور اللي كاين تما فيه الراديتور كيبدا يسخن، ولهذا عملنا لهم لاليمونطاسيون ديالها سيباري باش نيفيتيو لوكا ديال بحال وقع فيها بانو شي حاجه. نشوفوا الطريقه كيفاش. الشيما اللي غادي نخدموا عليها هي هذه. هنايا باغ اكزومبل عندنا لا سونترال اكليبس، هنا عندنا لي سورتي بروغرامابل بي جي ام 4. نخدموا على هاد بي جي ام 4. هاد لي سورتي بي جي ام قلنا فيهم اما سوا 12 فولت سوا 0 فولت. اون ايتا ديكسيتاسيون غتكون 12 فولت، اون ايتا دو روبو غتكون 0 فولت. وطبعا كاينه الكومان اللي فيه الموان. غناخدو هاد لا سورتي بي جي ام 4 باغ اكزومبل، on va associer une résistance ديال 1 كيلو suffisant كيلو اوم. نكسيتيو بها الترانزستور ديالنا. الترانزستور هو باس كوليكتور ايميتر. الترانزستور هو اللي غنخدم به هنا بي سي 547. هذا ترانزستور ان بي ان. تقدروا تخدموا بالترانزستور 2N22. هذا موجود بزاف. هادي ترانزستور هادو سون دي ترانزستور دو بويسونس، ماشي ترانزستور ديال السينيال. الشيما الكتريك ديالو لي سامبول ديالو كيجي هايدا. باغ اكزومبل عندنا هنايا ترانزستور هو هذا بي سي 540 ولا 2N22 عندهم لا ميم كونفيغوراسيون. هنايا في الوسط عنده لا باز، هنايا عنده الكوليكتور، وهنا عنده الايميتر. اذا الكورون كيدخل من الكوليكتور وكيخرج في الايميتر. نرجعو للشيما ديالنا. هنايا لي لاماس، هاد لاماس هادي، وهنايا عندنا واحد لا سورس دو طونسيون اخرى 12 فولت باغ اكزومبل. تقدر تكون 12 فولت، تقدر تكون 24، تقدر تكون 5 فولت، سا ديبون ديال لي غولي اللي عندنا. حنا عندنا لي رولي ديال 12 فولت، اذا غادي نخدمو لاليمونطاسيون ديال 12 فولت زايده. هاد لاليمونطاسيون غادي ندوزوها على واحد الرولي. ندوزو على واحد الرولي عنده نورمالمون هنايا 3 بات. هنايا كومان، هنايا ان سي، هنايا ان او. كومان نورمالمون فيرمي ونورمالمون اوفير. هاد لو بلوس هذا نورمالمون غيدوز هنا، غادي يكون بلوكي هنايا حتى يتاكسيتا الترانزستور. اون فوا كيتاكسيتا كيغولي لاماس، وهاد لاماس هادي خصنا ضروري نشركوها حيت عندنا دوز اليمونطاسيون ديفيرون. خصنا نشركو
هاد لاماس هادي خصنا نشركوها مع هاد لاماس هادي. هانتوما كنظن واقيلا هادي واضحة. كتشوفو معايا هنايا بريباريو الرولي. انا اخترت هنايا هاد الدومينو، اخترت هاد الدومينو صغير هنا بوغ ليكسيتاسيون ديال 12 فولت. غادي نديرو هيدا، والكونتاكت انا اختارت هنا عاود واحد صغير. الا كنا غنستعمل شي حاجه ديال بويسونس اللي كتاكل الضوء كتكونسومي شويه الضوء، نديرو الدومينو غليظ على هذا شويه. انا غادي نحتاجو غير بوغ ليكسيتاسيون. نلصق دابا هادو هيدا جيو هيدا بهاد الشكل هيدا. هنايا كونتاكت وهنايا 12 فولت، هنايا ديك كونتاكت. واخا بريباريت انا هاد الثلاثه هادو دورينافون كيجيو بهاد الشكل هيدا. دابا ندوزو نركبو الترونزيستور عندو لي با ديالو ماشي قويين، خصني نشوف شي طريقه اللي غادي هنا نلصقهم غير بهاد الشكل هيدا. الترونزيستور انا جربته خدم لي 24 ساعه مع هاد الرولي ما سخانش، يعني ما خابش منه. نلصقو بحال هاد الشكل هيدا باش ليميتور غنسوديه مع هيدا سوديه ديريكت. وهادو لا باز والكوليكتور نتيهم لا كوموند بلس 12 فولت هيدا. اذا الشكل الاخير انا جمعته اش نعطينا. نشدو مثلا واحد الرولي، عندي هنايا البلوس ها هو دخل هنا، خرج في هاد الكابل الحمر، دخل الرولي البوبينه ديال الرولي، خرج من هذا مشى للكوليكتور، خرج للاماس هي هاد الكحله هادي، هاهم مشروكين كاملين بهم، عندي مشروكين. هذا هو البرانسيب. الشكل النهائي هو هذا. لي كونتاكت ديال الرولي هما هادو. ليكسيتاسيون غتكون في لاباز في هذا الكري هذا. هادي هي ليكسيتاسيون هنا وهنا وهنا وهنا. نعملو ان تيست. غنستعمل هاد لاليمونطاسيون 12 فولت هادي، غناليمونتي هذا. نجيبو واحد 3 فولت باغ اكزومبل. لا باتري هادي عندي فيها 3 فولت. الموا هو هذا، البلوس هو هذا. غنجيب اون ريزيستونس نعملها سيري هي هادي. وهاد لاماس هاد لاماس غنشركها، قلنا غنشركوها مع هاد لاماس هادي. ضروري خصنا نشركو لي ماس مع بعضياتهم حيت عندنا دوز اليمونطاسيون. نشركوها بهاد الشكل هيدا. كاين واحد الميثود اخر من بعد نشوفوها، ما غنحتاجوش نشركو هاد لي ماس هادو. اذا لا سورتي اللي كتخرج من لا سورتي بروغرامات باغ اكزومبل هي هادي، غادي نكسيتيوها غير ب 3 فولت باش نشوفو لي رولي واش كيتاكسيتاو ولا ما كيتاكسيتاوش. لاباس قلنا هي هادي وهادي وهادي. تنكسيتيو هنايا، إلا لاحظتو الرولي كيتاكسيتا. هنايا عاود كذلك كيتاكسيتا، سي بون. هنايا عاود كذلك كيتاكسيتا، هنايا عاود كذلك كيتاكسيتا. إذا نركبو هادشي هذا بلا سونطرال. ودابا على لا سونطرال كما كتشوفو هنايا هما تما لي 4
4 سورتي نورمال ولا ماس زرقاء، كونيكسيون برونشيه. هاد لي 4 سورتي مبرونشين هنايا بهاد لا بلاك دي سي، الاولى الثانيه الثالثه الرابعه. لاماس ها هي لاماس قلنا غادي نشركوها مع لاماس ديال لاليمونطاسيون 12 فولت. هادي لاليمونطاسيون هادي لي زونطري هاهما مكلم ريزيستونس، ودخلتهم لاباز كذلك هادي وهادي وهادي داخلين لاباز. نجربوها دابا بلابليكاسيون. ندخلو لابليكاسيون. نمشيو دوكا نمشيو للشورتي. إلا لاحظتو اكسيتي الرولي الأولاني هو تكسيتا، الثاني الثالث الرابع. السيستم خدام. كيفما شفتوا الاخوان العمليه فيها بريكولاج، فيها الصدور، فيها بزاف تخربيق. في انتظار تجينا لاكارت مصوبه معدله، ما كاين حتى شي صدور، ما كاين حتى غير شبار وركب. وكنتمنى ما تعطلش ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله. ما تنساوش تعملوا لايك الا عجبكم الفيديو وشي كومونتي تحفيزي. والسلام عليكم.